كيفاش تصير العملية؟ C'est grâce à PHP كالعادة. ديما كل ما تجي تكتب code PHP حل PHP. Donc PHP وباش نستعمل donc fonction prédéfinie qui permet de retourner ou bien de lire les lignes نتاعي ligne par ligne. كيفاش الحكايه هذيا؟ C'est grâce à MySQL fetch array. MySQL fetch array permet de lire le résultat هذه نتاعي اللي انا تحصلت عليها في $res, permet de lire le résultat ولا ال table نتاعي ligne par ligne. Donc MySQL fetch array de $res اللي احنا قلنا فيها التابلو كامل. Donc MySQL fetch array de $res permet de lire le résultat نتاعي اللي هو ال table ligne par ligne. كل ligne ناخذها نمشي نحطها في $ligne, variable سميته من عندي، ونقعد نعاود على الحكايه هذيا tant que عندي des lignes. Tant que في ال PHP هي while. Donc while $ligne égale MySQL fetch array de res, tant que الحكايه هذيا نعمل un begin. هذيك ال begin في ال PHP، في الباسكال نكتب begin، في ال PHP نحل accolade معناتها begin. Donc نسكر PHP هوني. العوادة على ال ligne نتاعي، احنا باش نقعدو tant que فما résultat, tant que مازال فما des lignes، اقعد اصنع لي في ال TR هذا الكل. هذاك علاش l'accolade اللي انا حليتها هوني لازم نسكرها في اخر ال TR، على خاطر احنا قلنا باش نعاودو على ال TR، اصنع TR وعبيه، اصنع TR وعبيه. Donc نحل هوني PHP. قلنا كل ما تكتب PHP حتى لو accolade fermante هاك تستعمل PHP. Donc هكايا تصير العملية بالضبط. نرجع لل mode code هكايا اوضح لي. Donc اش عملت؟ قلت له tant que مازال فما des lignes في ال $res اللي تمثل لي التابلو اللي فيه ال résultat، اقرا ال ligne هذيك حطه في ال variable ligne، و tant que مازالوا فما des lignes اقعد اصنع لي في les TR وعبيهم. توا لقطة تعبيهم هذيك كيفاش تصير؟ لقطة تعبيهم تصير في وسط كل TD. TD هذا يمثل لي كل colonne عندي تحت ال TR. احنا قلنا TR هو ال ligne كاملة يتكون من un ensemble des TD, un ensemble des colonnes. Donc باش نبدا نعبي انا في les colonnes هذوما ب les informations. اشنو هما les informations؟ هما منين باش نجيبهم؟ باش نجيبهم من ال $ligne هذا. Donc باش نعمل PHP ونجي نقول له echo باش نافيشي $ligne 2 ونستعمل key، نستعمل clé. Clé يعطيني valeur. ال clé نتاعي شنو؟ ال clé نتاعي هو اول champ عندي باش نافيشيه. نجيو نشوفو في ال mode fractionné، اول champ عندي باش نافيشيه هو ال champ CIN، وبالتالي باش نجي نكتب له، نمشي نشوف في ال base de données عندي اش فما، نلقى عندي CIN. Donc باش نجي نكتب له CIN. تمشي تشوف اش عندك في ال base de données، مش اش كاتب انت هوني في ال tableau. OK، تمشي تشوف اش عندك في ال base de données. Donc كالعادة باش نهز، ça y est, pratiquement كملنا الخدمة نتاعنا. Donc باش نعمل copier coller على هذا الكل على section, contrôle S pour enregistrer notre travail et c'est bon. Normalement توا ولا عندي donc كل ligne عندي les informations الخاصين بها. وبالتالي bien sûr ال FrontPage زاد parmi les inconvénients نتاعو انه هو ما يزين لكمش كيف ما في ال Dreamweaver. هذاك علاش انا يعجبني ال Dreamweaver خير وهذاك علاش نخدم به، mais c'est la même chose. كيف ما قلت لكم هي بيدها نفس الحكايه، juste ال code نتاعك باش يكون كله noir وما فيش حتى زينه، هذه la différence. Donc normalement اموري الكل هكايا valable و il suffit توا باش نتستي الخدمه نتاعي. Donc toujours comme ça، اذا كنت تحب تعمل l'affichage في شكل تابلو كالعادة، donc تعمل connexion à la base، تختار ال base de données باش تخدم عليها، تكتب ال requête nécessaire، كان فما des conditions ولا حاجة تكزيكوت ال requête في $res، واذا كان ال résultat واذا كان ال requête نتاعك في شكل select لازم تستعمل ال MySQL fetch array باش تقراهم ال résultat اللي في شكل تابلو، باش تقراها ligne par ligne وتمشي تافيشيها، que ce soit في شكل تابلو ولا في اي شكل اخر تحب عليه. Donc هات نتستيو الخدمه نتاعنا. كيفاش نمشيو كالعاده؟ كيفاش تستي الخدمه؟ ما تمشيش تحل بالطبيعة ال fichier نتاعك direct مصبوبه، تتحلها à travers ال serveur local نتاعك، à travers EasyPHP اللي هو ال serveur local نتاعك. علاش؟ باش ينجم ال serveur Apache اللي هو permet de compiler et d'exécuter ال code PHP côté serveur، باش ينجم يفهم الكود نتاعك وينجم يبدلو sous forme HTML ويبعثو لل navigateur، كيف ما شفنا في اول les vidéos نتاع PHP كيفاش يصير ال fonctionnement نتاع PHP. Donc باش نحل ال dossier نتاعي اللي هو 05 هذايا، نلقاو فيه afficher.php. Normalement كان ما عندي حتى مشكله، اول ما نكليك على afficher يعطيني ال tableau centré وفيه les informations تاعي الكل. Donc نحل et voilà، ما عندي حتى مشكلة من حتى نوع، وبالتالي عطاني l'affichage نتاع les informations. منين جاب les informations هذوكم؟ Bien sûr جابهم من ال base de données ومشى افيشاهم لي. Donc هذايا ال truc نتاع كيفاش تافيشي des informations تقراهم بال base de données اللي هي التابلو هذايا و les informations نتاعو. معناتها question كيف ما كي يجي برشا في les bacs principal ou bien sûr les bacs de contrôle. Bon، هذا كلام خارج اطار الفيديو، هذاك علاش حطيته، حبيته معناتها في partie وحده. Bon، حبيت نقول لكم ال période هذايا période révision، وانا في ال période نتاع ال révision donc je suis disponible باش نقري à domicile للناس اللي تحب تقرا à domicile. Bien sûr je suis disponible في تونس الكبرى معناتها وضواحيها، منوبه، تونس العاصمه، باردو، قصر سعيد، je sais pas، حاسيلو منازه، منارات. Donc je suis disponible، نمرويا موجود وتنخليه لكم زاد في commentaire في اول فيديو، ال mail نتاعي اذا كنت تحب تتواصل معايا باي طريقه تختارها انت. Bien sûr toutes les informations موجودين في description، في اول commentaire تلقاها تحت الفيديو. اذا كان تحب donc des cours particuliers، des cours privés في donc à domicile، parfois فما ناس تفهم معناتها à distance هكا ب les vidéos اللي نعمل فيهم، فما ناس اخرين لا، donc يحب en direct، عنده des questions يحب يسالهم، عنده حاجات يحب يفهمهم، نجربوا مع بعضنا حاجات، يزيد يفهم حاجات اخرين، نعطيه des exercices، نعطيه des séries et cetera. Donc كل واحد شنو هو الجانب اللي يريحه. Donc voilà، les coordonnées نتاعي موجودين، اللي يحب يكلمني مرحبا بيه. Donc اللي يحب يتبع في les vidéos نتاعو يكتفي بالحكاية هذيك مرحبا بيه زاده. بالطبيعة نتمنى لكم الناس الكل النجاح، وان شاء الله قدرة ربي تنقزوها direct من ال bac principal. Merci، سامحوني على الاطاله، à très bientôt.